السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا فيكم في قناة حنان للمعلومات العامة. الدين في الصومال هو الإسلام، وشعبها مسلم بالكامل، وهم سنة، وينتمي أغلبهم إلى المذهب الشافعي مع اتباع المذاهب الأخرى مثل الحنابلة والحنفية، وهناك من يعتمد الطريقة الصوفية. وهم بذلك الشعب المسلم الوحيد الذي يتبع مذهبا واحدا دون اختلاف. الغالبية العظمى من الصوماليين هم من حفظة كتاب الله القرآن الكريم، ويحرصون على تعليم القرآن لأطفالهم قبل أي لغة أخرى، ولهم في ذلك طريقة مميزة في حفظ القرآن الكريم بحيث يصعب نسيانه فيما بعد، وتسمى هذه الطريقة السبع. ولقد دخل الإسلام الأراضي الصومالية منذ فجر التاريخ الإسلامي، إبان هجرة الصحابة الأولى إلى أرض الحبشة هربا من بطش كفار قريش ولحفظ الدين الإسلامي. ونزل الصحابة الأوائل في مدينة زيلع بقيادة أمير المؤمنين عثمان بن عفان، ومعه الصحابة المهاجرون الكرام الذين اجتمعوا مع الصوماليين المحليين آنذاك فاعتنقوا الإسلام. بعدها واصل الصحابة طريقهم وهجرتهم إلى أرض الحبشة. بعد فترة قليلة بني مسجد في زيلع يعرف بمسجد القبلتين في نفس المكان الذي أقام فيه الصحابة الأوائل، وهذا المسجد يصنف على أنه أحد أقدم مساجد أفريقيا، والذي بني في العهد النبوي صلى الله عليه وسلم. وسمي بمسجد القبلتين لأن هذا المسجد التاريخي العظيم له محرابان، محراب يتجه نحو الشمال نحو مكة المكرمة، ومحراب متجه نحو الشمال الغربي نحو القدس. وهذا يعني أن الإسلام وصل إلى الصومال حتى قبل انتشاره في أجزاء عديدة من شبه الجزيرة العربية، وحتى قبل هجرة النبي صلى الله عليه وسلم إلى يثرب أو المدينة المنورة. بعد ذلك بلغ التحول الديني الإسلامي واسع النطاق بحلول القرن السابع الميلادي إلى بقية الأمة الصومالية، وبذلك اعتنق كل الصوماليون الإسلام طواعية دون حروب أو حتى فتوحات إسلامية. وكان هذا له دور كبير في ظهور علماء أجلاء من الصومال فيما بعد في وقت مبكر جدا، وكانوا يعرفون بالزيالعة على صعيد العالم الإسلامي نسبة إلى مدينة زيلع، والتي كانوا يغادرون منها متجهين إلى الأقطار الإسلامية الأخرى. علماء الزيالعة كان لهم عمود خاص لتعليم الفقه في جامع الأزهر الشريف لعدة قرون، وكان يسمى هذا العمود بعمود الزيالعة. ومن أشهرهم أبي العباس أحمد بن عمر الزيلعي الملقب بالسلطان العارفين، صاحب كتاب ثمرة الحقيقة ومرشد السالكين إلى أوضح الطريق، والشيخ أبو محمد فخر الدين عثمان الزيلعي الحنفي، وكان يلقب بالإمام الحجة الفقيه. ومن مؤلفاته تبيين الحقائق شرح كنز الدقائق، وهي في 6 مجلدات. ولا ننسى أيضا الإمام الحافظ جمال الدين عبد الله بن موسى الزيلعي قرين الحافظ العراقي، هذا هو مؤلف قدير. ومن مؤلفاته وأهمها نصب الراية لتخريج أحاديث الهداية، وهي في 4 مجلدات. وكذلك أخرج أحاديث تفسير الكشاف للزمخشري، ومختصر معاني الآثار للطحاوي، وهو تلميذ الإمام فخر الدين الزيلعي. طبعا هذه المؤلفات اليوم تعتبر من أهم المراجع الدينية في الفقه والحديث. دار سواحل الصومال وخاصة مدينة مقديشو في العصور الذهبية للإسلام عدد من أهم مفكري ومؤرخي العالم الإسلامي، وكذلك رحالة عرب أمثال ابن بطوطة، ياقوت الحموي، اليعقوبي، ابن الخلدون، وكذلك علي بن يوسف
المغربي، الأندلسي وغيرهم، وذكروا مقديشو وسواحل شبه الجزيرة الصومالية في كتبهم ومذكراتهم التاريخية. اللغة: يتحدث الصوماليون اللغة الصومالية كلغة أولى، ثم اللغة العربية كلغة ثانية، وهما اللغتان الرسميتان في البلاد، وتأتي في المرتبة الثالثة الإنجليزية ثم الإيطالية. اللغة الصومالية تنتمي إلى عائلة اللغات الأفرو آسيوية. طبعا اللغة الصومالية تختلف كليا عن اللغة السواحلية. اللغة السواحلية ظهرت كخليط بين لغات شعب البانتو وبين اللغة العربية والفارسية، لذلك هي مزيج بين لغة البانتو والعربي والفارسي، وكانت هي لغة تواصل بين التجار العرب وشعوب البانتو في شرق أفريقيا. اللغة الأفرو آسيوية تصنف لغوياً أنها إحدى اللغات الأساسية في العالم القديم قبل الميلاد، وهي لغة افتراضية تستمد منها اللغات الفرعية الموجودة اليوم. واللغة الأفرو آسيوية هي تتكون من 300 لغة، ولقد كانت بمثابة لهجات تواصل فيما بينهم قديما. وهي تضم العديد من اللغات القديمة مثل المصرية القديمة والآرامية القديمة، ويرجح العلماء ظهور هذه اللغات لأول مرة في القرن الأفريقي وشمال أفريقيا والصحراء الشرقية والمشرق العربي. وتعتبر اللغة الصومالية من اللغات القديمة والناجية من اللغات الأفرو آسيوية، ولقد قدر العلماء عمر هذه اللغة ب4500 سنة. اللغة الصومالية الحديثة اليوم دخل عليها بعض التغييرات البسيطة نتيجة الاختلاط بالشعوب الأخرى والهجرات وكذلك الاستعمار. اليوم هذه اللغة تحتوي على أكثر من 5000 كلمة عربية، وتصنف أن 40% من اللغة الصومالية اليوم هي كلمات عربية سواء فصحى أو عامية، وبنسب قليلة جدا توجد مفردات إنجليزية وإيطالية. كل الشعب الصومالي اليوم يتحدث اللغة الصومالية كلغة أولى أو كلغة أم، وهم بذلك يعتبرون من أكثر شعوب الأرض تجانسا. تابعونا في الحلقة القادمة. إلى اللقاء.